السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة بروفيدني للتعلم. الفيديو ديال اليوم تيدخل ضمن سلسلة يلا نخدمو برودكسيون اكريت. هاد السلسلة هادي موجهة للتلاميذ بروميير اني بكالوريا اللي متبوعين بالجهوي، وسورتو التلاميذ اللي شويه ضعاف في اللغة الفرنسية. البرنامج غيكون كالتالي: في كل فيديو غنختار واحد لو سوجي اللي تيقبل بلون دياليكتيك ولا بلون سامبل، وغنشيرو لهاد المسألة وسط الفيديو باش نولو نعرفوا الفرق وباش تعرف وقتاش تخدم بكل بلون. وفي كل فيديو غنخدمو بموديل مختلف. alors on commence. السوجي ديال اليوم هو notre époque devient de plus en plus étrange. Les jeunes filles d'aujourd'hui ne sont plus celles d'hier. Elles manquent de réserve, ignorent la pudeur. وعندنا واحد 3 بوين. الا لاحظتوا معايا في هذا السوجي هادي وجميع لي سوجي اللي تيكون فيهم هاد واحد الافيرماسيون، باش كنعرف افيرماسيون كنعرفها بهاد لي غيومي، كيعطيك واحد مقوله فوالا، كيعطيك دي غيومي وتيكتب لك دي قالها شي بيرسوناج، ان بيرسوناج كينتمي لهذوك لي زوفر بثلاثه اللي عندكم في البروغرام، مثلا لا بواطا ميرفي ولا لو ديرني جور ولا انتيغون، ولا تيقول لك دي ان جورناليست، قالها واحد الصحفي مثلا. دونك ملي تيكون عندك السوجي على هذا الشكل هادي، ما تحاولش تصعب عليك الامور، دائما شيرشي لا سامبليسيتي، البساطه. بكل بساطه الهدف من اي سوجي تعطاك نهار الجهوي هو انك تعبر على الراي ديالك والدفع عليه، يعني تكست ارغومونطاتيف. دونك فاش كيعطيك افيرماسيون في هذا الشكل، توقع ان الكيسيون اللي تابعها هي واش انت كتبان لك هذيك الافيرماسيون جوست صحيحه مناسبه مزيانه، ولا كتبان لك انجوست خطا. وتيقول لك ريديجي ان تكست، تكتب واحد التكست اللي غادي تديفلوبي فيه الراي ديالك وتدافع عليه على الدافع في هذاك لو تكست، الدافع على الراي ديالك فيه. فوالا. الوغ الموديل اللي اختاريت لكم في هاد لا بارتي هادي هو on entend souvent dire que، كنسمعوا بزاف انه يقال بان. دونك غادي تبدا بهذيك مدخل السوجي ديالك. اون فوا كتكتب on entend souvent dire que، كتهز هذيك المقوله، هذيك لافيرماسيون بحال هكا وكتحطها في هاد لي بوين. فوالا. كنحيدو الماجيسكول على اساس انه راه وسط la phrase. On entend souvent dire que notre époque devient de plus en plus étrange. بلاصة من النقطة ندير virgule وندير minuscule. Les jeunes filles d'aujourd'hui ne sont plus celles d'hier. في بلاصة من النقطة ندير اي و باش نغير واحد شوية. Elle manque de réserve. البنات ديال اليوم ماشي هما البنات ديال البارح، ديال ليبوك اللي فات، يعني ديال الناس زمان، البنات زمان. هاد البنات ديال اليوم elle manque de réserve، كيفتقروا الريزيرف، التحفظ. ignore la pudeur، كيجهلوا الحشمه. لا بودور هي الحشمه. دونك هذه هي لافيرماسيون اللي عطانا، هذا هو الراي، هذه هي المقوله اللي تعطات. انا هزيت المقوله حطيتها في هذيك البارتي اللي وريتكم ديال لي 3 بوين. ونكمل نقطه. Alors la question qui se pose, ou bien alors la question que l'on peut se poser est la suivante. السؤال اللي نقدروا نطرحوه هو تالي. ونهز السؤال هذا اللي عاطيني هنا في السوجي، ونحطو هنا ونغير فيه واحد شويه. سي بروبو باش ما نعاودش هاد بيرسوناج. سي بروبو يعني هاد الكلام هذا نحيد فو، لحقاش فو راه كيهضر معايا انا، يعني ماشي انا غنقول فو وسط من السؤال اللي غادي نطرح على هذاك اللي كيصح ليا مثلا. حيت ملي قال لك هاد لي بروبو فو سامبل، واش كيبانوا لك انت، هي ديك فو. دونك هنا غنقولوا غير هاد لي بروبو واش فالابل ولا ماشي فالابل. سي بروبو سامبل-تيل توجور فالابل، ونزيد اجوردي اليوم. ما بغيتيش تزيدها ما تزيدهاش، ماشي مشكل.
وعلامة استفهام بوان دانتيروغاسيون. هانت ساليتي لانتروداكسيون ديالك. دونك في هاد لانتروداكسيون هادي درت المدخل ديالي اللي هو اون نونطون سوفون دير كو، كنسمع دائما ولا غالبا بان، وعطيت هذيك لافيرماسيون اللي عندي، ها هي كتبتها كامله. الوغ لا كيسيون كو لون بو سو بوزي، السؤال اللي نقدر نطرح هو وتنعطي السؤال، وانا كملت لانتروداكسيون، ربحت هذوك النقيطات ديالها. دونك نشكركم على المتابعه، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. الى اللقاء.